السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير ان شاء الله. Donc في هذا الفيديو غنحاول نشرح لكم او نبسط لكم بخلاصه امتحان الفرنسية اللي bien sûr كاين depuis des années، يعني سنين هادي هو كاين. غير pour le moment في هاد الايام هادي جد enfin ماشي جدو فيه، mais زيروا فيه وزادوا عليه شي حوايج اللي ما كانوش. بحال مثلا دابا pour le moment قالوا لك اللي ما كيدويش كاع بالفرنسيه ما قابلينوش هنايا، يعني ما يدخلش لفرنسا. بالنسبة للامتحانات الفرنسية كاينين ثلاثة الامتحانات، ثلاثة les niveaux. كاين ال A1 اللي كيكون vraiment ساهل، هذا كيديروه الناس اللي كيطلبوا ال regroupement familial او التجمع العائلي، voilà. Donc اللي كيطلبوا ال regroupement familial من بلادهم كيديروا لهم هاد ال test ديال A1، كيكون vraiment ساهل، سهل منه ما كاين. غير كيحطوا لك مثلا جمل هكا خصك بسيطة هكايا تشرح ليهم شنو معنيتها، كلمات شنو هادي شنو، vraiment داكشي basique، ساهل ساهل ساهل، ماشي صعيب نهائيا. كاين ال B1. ال B1 كيديروه الطلب ملي كتبغي تطلب ال nationalité، ملي كتطلب الجنسية الفرنسيه. وكاين ال A2. A2 كيديروه لك منين كتبغي اول مرة تطلب la carte de résident ديال 10 او لا طلب بطاقة الاقامه ديال 10 سنين. Donc هاد A2 كيديروه اول مره، ماشي ملي كتبغي تجدد. حيت منين جبت هذا الموضوع غادي نقول لكم بالنسبة للناس اللي عندهم، اللي déjà في فرنسا وعندهم la carte de 10، ما غاديش يديروا لهم. غير كونوا هانيين، ما تخافوش، ما غاديش يديروا لكم هذا الامتحان هذا، parce que شافوا باللي كاينين الناس هنا بزاف اللي déjà قدام هنايا وعندهم la carte de résident ديال 10 و ça fait des années هما هنايا، mais malheureusement ما كيدويوش بالفرنسيه. يقدر يكونوا ما كيفهموش ولا كيفهموا شويه. المهم كاين اللي اميين، ما قاريينش، كاين ناس كبار وهادي. Donc هاد القضية هادي الحكومة لقات فيها، كانوا باغيين يطبقوها، mais heureusement ما وافقوش عليها، parce que لقاو هاد الاشكال هذا باللي كاينين الناس هنايا ما كاين اللي ما قاريش، كاين و des années هو هنايا وعنده ولادو وعنده بزاف د الحوايج. Donc ما غاديش على قبل هذاك ال test ولا داك الامتحان ما نجحش فيه غادي يقولوا له سير، impossible، ما يمكنش. كاين الناس اللي كيكونوا مثلا من باكستان، انا نعطيكم امثله: باكستان، رومان، تركيا. كاين بزاف منهم من هاد الجوية هادو، من هاد البلدان هادي ما كيدويوش بالفرنسيه، à peine الا فهموا لك شوية ولا ما يفهموش كاع الفرنسيه. Donc قالوا غادي نلقاو اشكال مع هاد الناس هادو اللي عندهم la carte de résident ديال 10، اي بطاقة الاقامة ديال 10 سنين، ما غاديش يديروا لهم هذا الامتحان هذا. Donc غير كونوا هانيين من هاد الناحيه، راه ما وافقوش على هذا القرار هذا، donc غير تهناو. بالنسبة للناس كاين عاوتاني اللي معفيين من هاد الامتحان هذا الفرنسيه. بالنسبة اللي طالبين اللجوء السياسي حتى هما معفيين، بالنسبة les étudiants حتى هما معفيين، وبالنسبة للناس اللي handicapés بشهادة طبية bien sûr من الطبيب اللي كتبين باللي عندهم شي اعاقه ولا عندهم شي مشكل اللي خلاهم ما يقدروش يتعلموا هذيك اللغة الفرنسيه. والثاني وحدين اللي كيكونوا معفيين حتى هما من هذا الامتحان، بالنسبة للناس اللي كتكون عندهم شي شهادة دراسيه، شي ديبلوم ديال شي حاجه، شي مهنة كانوا كيقريوها مثلا في البلاد ديالهم فيها اللغة الفرنسيه، بحال هذا الشكل هذا، هادو ما كيدوزوش هاد الامتحانات، كيكونوا معفيين منهم. وزيادة على ذلك الناس اللي عندهم على الاقل 65 عام معفيين من هذا الامتحان، ما كيدوزوش. والناس اللي باغيين يدوزوا ال nationalité هنايا déjà كاينين وباغيين يدوزوا ال nationalité وعندهم على الاقل 65 عام، حتى هما معفيين من هذا الامتحان. وبالنسبة للناس اللي باغا تتعلم اللغة الفرنسيه، راه كاينين des mairies او لا بلديات كيديروا دروس ديال الفرنسيه. كاينين مراكز، والدولة او الحكومة قالت بلي غادي يديروا مازال مراكز اخرين و des centres اخرين باش الناس يقدروا يتعلموا فيهم اللغة الفرنسيه، parce que لقاو هاد المراكز او هاد les mairies اللي كيديروا هاد الدروس ديال الفرنسية لقاوهم بلي قلال بالنسبة للناس اللي كاينين. donc غادي يزيدوا مراكز اخرين او des centres اخرين باش يبداو الناس يجيو يتعلموا اللغة الفرنسيه. والسبب الحقيقي اللي vraiment خلى الدوله، باش ما راكم لاحظتوا هاد الايامات كلشي كيدوي على المهاجرين غير الشرعيين، كلشي كيدوي على الحراقه، كلشي هذا، وزيرو وبغاو يديروا قوانين اللي غادي تولي في début janvier 2023. donc هادشي جا vraiment اللي déclencha هاد نقدر نقول انا نسميها حرب على المهاجرين وعلى الاجانب. وهذه هي ديك المقتل ديال ديك البنيته لولا، هي اللي نوضات، هي اللي كبات هذاك الكاس اللي كان déjà عامر. parce que déjà الا سمعتو كان ماكرون قال في ال discours ديالو الاخر، كان قال بلي راه كاين l'insécurité في باري و les régions parisiennes، surtout Paris و les régions parisiennes ما بقاش فيها الامان، وفرنسا كامله. mais هو كي insister على Paris و les régions parisiennes parce que كثرات فيها الجريمه، pardon، كثرات فيها الجريمة بزاف والسرقة بزاف، لدرجة انهم عاطين des pourcentages ديال السرقه، surtout في les métros، ال transport en général، métro، train، tram، et cetera. donc عاطين 93% ديال هادو كلشي. malheureusement منين داروا الاحصائيات لقاو، بلاتي قبل ما نقول لكم شحال ال pourcentage ديال السرقه، لقاو باللي 39%، يعني من الدرجة الاولى من اصل مغاربي، هما اللي كيسرقوا بزاف. كاين اللي بعنف، كاين بلا عنف. imaginez، الدرجة الاولى من اصل مغاربي، ودايرين 93% ديال السرقة في les transports. كندوي لكم في باريس، يعني في Paris و les régions parisiennes، 93% اللي كاينه ديال السرقه، وعلى الصعيد الوطني، يعني على فرنسا كامله، 81% اللي كاينه ديال السرقه، و63% ديال السرقة بدون عنف، يعني ما كيضرب، يعني الا agressa شي واحد ولا خول ليه ولا هادي، ما كيضربو ما حتى شي حاجه، غير كيسرق ليه 63%. 42% سرقه مع عنف، 42%. 32% سرقه بجرح وعنف متعمد. هاد les pourcentages هادو اللي عطيتكم غير في Paris و les régions parisiennes. وكما قلت لكم، الدرجة الاولى هي المغاربه، يعني هادشي مؤسف بزاف. المغاربه، ملي كنقول مغاربه، تونس، l'Algérie، le Maroc. donc داكشي علاش شدو بزاف، شددو وزيروا وبغاو ينقصوا، parce que شافوا باللي علاش هاد العنف كتر والسرقة كترات والجرم كتر. المهاجرين غير الشرعيين malheureusement لقاو فيهم واحد ال pourcentage كبير اللي كيديروا المشاكل، كيديروا الصداع، كيديروا العنف، كيديروا السرقه، الشغب. بزاف منهم من هاد الفئة هادي اللي ما عندهمش الاوراق او لا عندهم داك l'obligation de quitter le territoire، OQTF. donc باش ينقصوا من هاد الشيء خاصهم يخرجوا الناس اللي دايرين لهم مشاكل ودايروا لهم صداع، يخليو vraiment غير الناس اللي باغي تخدم و les tranquilles. وصراحة انا كنشوف هادشي من حقهم. يعني انت جاي حارق وهذا ومخاطر بحياتك باش تجي دير الشغب في بلاد الناس. Non، الا كنت غدير داكشي راه غا جلس في داركم، ما كاين لاش توسخ السمعة ديال وحدين اخرين اللي جايين مساكن كيضربوا تماره على وليداتهم يعني باغيين يخدموا بعرق كتافهم، باغيين يسترزقوا الله. وهادي تجي انت راه كيقول لك حوته وحده كتخنز الشوارب، هكا كنقولوا هذا المثل عندنا في المغرب. يعني واحد جاي ضارب الطريق وضارب حارب ومريسكي براسو باش يجي غير يدير المشاكل، بلاش اخويا. علاش تجي دير المشاكل هنايا؟ جلس في دارك ودير المشاكل ولا دير اللي بغيتي، خلي الناس اخرين كتسترزق الله وكتخدم وهادي وباغا تدمر، باغا طريفة الخبز اللي تعيش به وليداتها ولا عائلتها ولا هادي. انت باغي دير المشاكل وهذا، خليك في داركم، ما تجيش لهنايا، ما كاين لاش تجي. بغيتي تخدم راه مرحبا. وهادشي اللي هما دابا باغيين ومن حقهم. هادي ما كنشوفها حتى شي حاجه، انا بعدا personnellement ما كنشوفها حتى شي حاجة د العيب، parce que من حقهم ينقيو بلادهم من اي حاجة خايبه. واللي كيدير المشاكل والصداع وما بغاش يحشم راه هذاك هو سيرو، يمشي في حاله. Donc هادي ما فيها حتى شي حاجه. و surtout لقاو بزاف القاصرين من رومانيا حتى هما السرقة كيعطيوه. كنشوف des fois des commentaires في التلفازه وهادي كيبينوا دوك البنات هكا، كتشوف 12 عام، 13، 14، باقيين صغار، كيدخلوا المترو ولا هادي، دوك les pickpockets ويسرقوا، كيشدوهم ويعاودوا يطلقوهم، كيشدوهم ويعاودوا يطلقوهم، parce que كيكونوا des mineurs. Donc ولفوها ولاو واخدينها حرفه. الله يهدي ما خلق وصافي، هادشي اللي كاين. والنقطة الثانية اللي بغيت نشير ليها هو بالنسبة للناس اللي عندهم la carte ديال de famille nombreuse، ما بقيتوش غادي تقدروا تاخذوها من SNCF، les gares ديال SNCF. À partir de 2 janvier prochain غادي تاخذوها غادي دومونديوها او لا تغونوفليوها. الا كانت عندكم بغيتو تجدوها راه تجدوها من هذا le site، راه غادي نخليه لكم لتحت. وإلا كنتو اول مرة غتطلبوها راه غتطلبوها من هذا le site هو اللي لتحت. اللي ما عرفش هاد la carte de famille nombreuse، كتكون كتعطى les familles اللي عندهم ثلاثه، على الاقل ثلاثة الوليدات فما اكثر. بالنسبة لثلاثة الوليدات كتكون ال pourcentage ديالها 30%، اربعة الوليدات 40%، خمسة الوليدات 50%، ستة الوليدات 60%، وغاديين حتى ل 75%. Donc كيعطيوها هادي بدون ما كيشوفوا ال salaire ديال العائلة ولا هادي، كتعطى automatique. خاصك غير vraiment راه غتدخلوا لهاد le site اللي غنعطيكم، راه فيه كاع les documents les nécessaires باش تطلبوها. وإلا كنتو داخلين في هادوك les critères راه كيقبلوها لكم وكيكون عندكم بزاف les avantages. اول حاجة بعدا transport، les métros، les trains، tout ce qui est transport بعدا كاين عندكم 75% فيه نتوما وليداتكم. عندكم les magasins، كاين بعض les magasins، ماشي كلشي، كتكون عندكم واحد ال pourcentage حتى هو ديال les magasins، surtout ديال الحوايج كتكون عندكم واحد ال pourcentage، متاحف، السينما، بزاف د الحوايج. Donc غتدخلوا لهاد le site، راه فيه كاع les renseignements وفيه كيفاش تطلب اولا تجدد la demande ديالك. وهادي à partir de 2 جونفي. دابا راه ما خدامش، ما الا دخلتو راه ما كاينش، mais à partir de 2 جونفي غادي تلقاو خدام ان شاء الله. Voilà. اخر حاجة غادي ندوي عليها هو داك ال bateau Ocean Viking اللي واخيرا après 3 semaines هما في النزاعات وفي المشاورات فرنسا والطاليان، parce que الطاليان ما بغاتش تستقبلهم، قالت بلي راه déjà استقبلات بزاف الناس و اكثر من فرنسا وكلشي، donc ما يمكنش ليها. فرنسا حتى هي ما كانتش باغا، donc بقاو في نزاعات، بقاو في كيتشاوروا بيناتهم شنو يديروا شنو هادي. Donc اخيرا فرنسا استقبلاتهم. راهم ال bateau ديال، اللي ما عرفش هاد ال bateau ديال Viking، Ocean Viking، oui c'est ça، Ocean Viking، هذا bateau ديال sauvetage كيعتق الناس اللي كيكونوا في البحر، وسط البحر، بحال هذوك الحراقه. وهذا ال bateau هذا اصله الماني. Donc هذا ال bateau هذا عتق 230 واحد، فيهم des mineurs، فيهم. Des adultes وكلشي مخلطين, des femmes et tout, des enfants. عتق 230 واحد اللي كانوا وسط البحر, اللي كيحرقوا في فلوكات وداكشي, وكانوا على نزاعات بين فرنسا و l'Italie. مع داهم هو في الاول, اول حاجة داهم l'Italie. l'Italie ما بغاتش وبقات كتقول لفرنسا ديهم نتيا, دخليهم نتيا, لا نتيا, لا انا دخلت بزاف. في l'Italie كتقول لهم لا, دخلت بزاف les étrangers وهادي, دخلي نتيا عندك. المهم بقاو هكاك 3 semaines وهما هذاك ال bateau كان en pause, ما عارفينش اشنو يديروا به, شنو يديروا في هذوك الناس. Donc اليوم مع 8 و50 دقيقة ديال الصباح, الجمعة le 11 نوفمبر, دخلوهم le port ديال تولون, عطاوهم الماكله, عطاوهم كاع اللي خاصهم, تهلاو فيهم الاطباء وكلشي تما وهادي. Mais pour le moment ما قالوش, ما عطاوش تصريحات اشنو غادي يديروا معاهم ولا فين غيحطوهم ولا واش غيدخلوهم للبلاد ولا ما غيدخلوهمش. Donc pour le moment هادشي اللي حاطين, بلي راه استقبلوهم, راه كاينين في le port ديال تولون. هادشي اللي كاين. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا شوية ونقول لكم سلامه, تهلاو في راسكم, الى فيديو قادم ان شاء الله. Bye bye.